صفرو قديم وهنا كبرين والدينا هنا كبروا. كانت عندنا جميع الشؤون اللي تخلينا هنا كبرنا. جميع الطبيعة وجميع الخراس ديال الفواكه من حب الملوك من لي فريز من توت البلدي من جميع الشؤون اللي هي طبيعية بدون مواد كيماوية. اليهود كانوا هنا معاشرين هنايا مع المسلمين فمسي بحال بحال فمسي كنخدموا معاهم ويخدموا معانا. عاون خير مع اليهود مزيان كل واحد راه كيجبدو راسو يسنيتو ساكن في الملاح كيهضر وسط الدار دار مقرا كيهضر بالشحا كيهضر بالعربيه كيهضر عندو بزاف صحاب هو سلام كيصلي وكيدير كلشي. كانت مرابقين لا في الحومة ما واحد لتحت وواحد الفوق بحال بحال كانت ترابقوا جيران ديالهم جيران اليهود مغاربيين بحالنا بحالهم. دابا هذيك الله يرحمها تعرس مع واحد الحزام ديالهم كبير ديالهم تعرس معاها كتقول هذا انا فاطمة جي ديرنا الملاوي حق حنا قالت له حسمت ما كان ندير ولا عافيه ما كان ندير حتى شي حاجه. ايوا كتجي امي كدير لهم الملاوي بزاف وتعمر لهم هذا وتدي لهم عاود تعطي الحليب تعطي ديك الساعه كانت الزبده الزبده ديال الطواسي هكا والحليب هكا نيدو كتقولها هاك دي الدراري. وقالت له احنا ما نطيبوش نهار السبت ما نطيبوش كان عندو غير كيصليو. ايوا كان راجلها كبير الحزام كبير راس الفلاس ومات هنايا ومشاو حلو ها مشاو حلو واشي مشاو ايوا شويه